أهلا فيكم بفيديو جديد. الكيمباب أو الجيمباب هو من أشهر الأكلات الكورية، يعتبر من أنواع الكوريان ستريت فود. بيعملوه في يوم المعلم وأيام البيكنيكس والرحلات. بتميز بالعديد من النكهات وألوانه جميلة جدا. وصفة عن جد تستحق التجربة. أول شي بحتاجه هو اليالو راديش بيكلز أو مخلل الفجل الأصفر. بيجي بهذا الشكل، طعمه بيشبه طعم مخلل اللف لكن بيكون على حلاوة. كمان رح نحتاج سيويد أو عشب البحر، بيجي على شكل أوراق، إلها وجهين، وجه خشن ووجه ناعم بهذا الشكل. الباكيت بيجي فيه 10 أوراق. وبعدين عندي أصابع السلطعون اللي هم الكراب ستيكس أو مكتوب عليهم كابوريا. هم عبارة عن أصابع سلطعون بتكون مطبوخة جاهزة. رح نحتاج كمان سبانخ، تقريبا 200 جرام من السبانخ. عندي 4 حبات من البيض. وبنزل عليهم رشة من الملح. رح أخفقهم كتير منيح، ورح أطبخهم بالمقلاي بهذا الشكل. بحمي المقلاي منيح وبدهنها بشوية زيت. بنزل خليط البيض ولما يستوي معاي بقلبها على الجهة الثانية. ورح أصب وأكمل باقي الخليط. وهلأ رح أقطع البيض على شكل ستريبس رفيعة بهذا الشكل، ورح أحطهم بصينية على جنب. وبحتاج جزرة كبيرة. رح أقطع الجزرة بهذا الشكل على شكل ستريبس أو أصابع كتير تكون رفيعة، لأني رح أقليها بالمقلاي على مبدأ الستير فراي، يعني بدها تستوي بالمقلاي. بالنسبة للسبانخ رح أحط بالمقلاي معلقة كبيرة من زيت السمسم، وبنزل السبانخ ورح أغطيهم تقريبا 5 دقايق حتى يدبل معي السبانخ. رح أحط عليهم رشة من الملح ورشة من صلصة الصويا. وهلأ رح أجهز للجزر. رح أحط معلقة كبيرة من زيت السمسم وبنزل الجزر. رح أنزل عليه معلقة كبيرة من صلصة الصويا ومعلقة صغيرة من السكر البني، ورح أقليهم حتى يدبل معاي الجزر. هيك عندي الجزر بعد ما جهز، ورح أحطه على جنب بالصينية حتى يبرد. وهلأ رح أحضر للرز. رح أستخدم 1.5 كوب من الرز الأبيض. غسلته كتير منيح. بدنا نغسل الرز تقريبا 4 أو 5 مرات حتى يبطل يطلع منه النشا تماما. بالطنجرة رح أنزل الرز وأحط فوقه مي، ورح أترك الغطاي مفتوحة وعلى نار عالية يغلي حتى تتبخر معاي نص كمية المي. لما يضل معاي كمية كتير بسيطة من المي زي ما انتو شايفين، رح أوطي النار على نار هادية وبغطيه حتى يستوي معاي الرز. بيطلع معاكم الرز كأنه معجن، وهذا هو المطلوب. هلأ رح أنزل الرز بصحن. رح أبهره برشة من الملح، زيت السمسم معلقة كبيرة، ومعلقتين ل3 معالق كبار من السمسم المحمص، ورح أحركهم مع بعض كتير منيح. وهلأ إجا وقت إني أجمع الجيمباب.
بتقدروا تستخدموا فوطة نظيفة حتى تساعدكم بلف. رح نحط ورقة من السيويد أو عشب البحر، بحط الجزء الخشن لفوق وبنزل عليه الرز بهاي الطريقة. طبعا الرز بغلبنا شوي لأنه معجن، ممكن تحطوا على ايدكم شوية مي وتوزعوا الرز بشكل أفضل. ما تنسوا تتركوا فراغ على ورقة السيويد من فوق حتى لما نلفها ما يكون عليها رز وتلزق معاي ويطلع شكلها بيرفكت. وهلأ رح أبلش صفت المكونات بالوسط. بنحط البيض ورح أنزل السبانخ وبعدين الجزر، ورح أحط مخلل، ورح أحط أصابع السلطعون بهذا الشكل. وباستخدام أصابعي رح أدفش المكونات لجوا وبلفها بهذا الشكل حتى تطلع معاي على شكل اسطواني مرتب. ورح أعمل هلأ كمان واحدة. بتطلع معاي اسطوانة مرتبة. وبعدين رح أستخدم السكين حتى أقطعها بهذا الشكل. بتمنى تجربوا الوصفة وتخبروني كيف بتطلع معاكم. إن شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم. كل هاي المكونات متوفرة في الأردن. إذا كنتوا خارج الأردن ممكن تلاقوها بكوريان جروسري ستور أو المحلات اللي بتبيع شغلات آسيوية. إذا عندكم أي سؤال اكتبوا لي بصندوق التعليقات تحت ورح أرد عليكم بأسرع وقت. بشوفكم الأسبوع الجاي بوصفة جديدة.